أرحب بكم أصدقائي بالحلقة الثالثة من قصص المغتربين. اليوم سنتابع قصة تميز وإبداع لشخص قدم لهولندا منذ 5 سنوات، قضاها كلها في التأسيس والعمل المستمر. تعلم اللغة، حصل على وظيفة ثابتة في مجال دراسته الأكاديمية، وأسس عمله الخاص. بل أكثر من ذلك، هو يحاول الآن تطوير عمله الخاص بفتح آفاق مختلفة. اسم برز بهولندا وصار على مفارق ويعرفه الجميع. قدم خدمات كثيرة للناس وزاع صيته بينهم، والآن هو معنا ليشاركنا تجربته. كعادتنا دوما نشاهد التقرير معا وبعدها نبدأ الحوار. حسام الراوي، ومن منا لا يعرف هذا الاسم، أو على الأقل ذكر أمامه. وصل لهولندا كأي لاجئ سوري باحثا عن مستقبل جديد، وخلال 5 سنوات وبعد أن كان يعمل كمخبري في التحاليل الطبية بوظيفة ثابتة، تمكن حسام الراوي من تأسيس عمله الخاص من نقطة الصفر. ذاع صيت حسام في كل هولندا وفي بعض الدول الأوروبية القريبة كبلجيكا وألمانيا. اختار الاستغناء عن وظيفته كمخبري وبدأ العمل في تأمين رخص القيادة في هولندا. نقلة نوعية، وخاصة أن هولندا هي الدولة الأصعب لمن يرغب بالحصول على رخصة لقيادة السيارة. نشيط ومتحفز باستمرار، وصاحب روح مرحة. عملي، يملك إرادة الوصول وحافز الانطلاق. لا يحب الخطأ، ويعمل على مراعاة مشاعر الآخرين إلى آخر حد. يقدم خدماته للجميع بدون أن يخذل أحد، وكل هذا صنع منه علامة بارزة في هولندا في مجال عمله. وحين شعر أنه بحاجة للتوسع، بحث عن مشاريع أخرى ليعمل بها. رجل عائلة بدرجة محترم، ومع أطفاله 3 وزوجته يعمل على تأمين حياة مستقرة ومريحة في بلده الجديد. اليوم نلتقي هذه الشخصية المتميزة والعفوية، ونسمع منه حكاية كفاحه، ونتعرف على مشاريعه وخططه المستقبلية. حسام الراوي، الشخصية القوية والعفوية والخطيرة جدا. ليش خطيرة؟ يسعد لي أوقاتك. أنا كتير سعيد بوجودك معي اليوم. الحقيقة يعني أنا واحد من طلابك السابقين طبعا حبيبي. قبل ما نحكي كيف ووين وليش وتفاصيل عن حسام الراوي اللي صار نقطة فارقة بهولندا وعلامة بارزة، وأنا بتصور كل الناس بتعرفه. يعني إذا الناس ما بتعرفه بالشخصي، ممكن أكيد سمع عنه. هلا قصدك الناس اللي بيحكوا عربي اللي يعني ساكنين بهولندا؟ يعني يمكن اللي ساكن بألمانيا مثلا ما له شغل. أنا بتصور يعني حتى بألمانيا أو ببلجيكا حوالي هولندا كمان صاروا يسمعوا في متابعين. في متابعين. عم شوف في مشاهدات من بلجيكا، من ألمانيا. بلجيكا أكثر لأنه قانون السير متشابه بيننا وبينهم. ومن ألمانيا شو اسمه، السويد أخف بشوي، دنمارك أخف، والسويد كمان. ايه، وامريكا. هلا انا ليش بعرف لاني انا اصلا واحد من طلابك، والناس قالوا لي ما لك غير حسام الراوي. نعم. بهولندا بهولندا يعني الحمد لله امورنا تمام. صحيح. والناس تثق بمنتجاتنا اللي عم نقدمها بموضوع قانون السير. نعم. وقبل ما بلش معك بتذكر حكولي كتير حسام الراوي إذا وأسهل طريقة ومريح وعفوي وكذا، وهذا الشيء فعلا أنا لمسته جدا نعم. الدورة الأونلاين إذا صح التعبير فينا نسميها اللي عملناها كانت كلها ضحك وكلها مزح، ومع أنه استفدنا وأخذنا معلومات لكن كمان تسلينا وانبسطنا. واللي كانوا معنا بالدورة كمان انبسطوا. أنا بدي أي مادة علمية بتكون جافة، إذا ما بهيك تطريها شوي وكذا الطالب ما بيحب 100%. هلا أكيد وأنت صغير وكنا ونحن صغار بالمدرسة بتلاقي أنت حالك بتحب الانجليزي لانه المعلم او المعلم مهضوم تكره الرياضيات لانه معلم رياضي. وانا بشهد لك انت شخص خفيف الظل والكل بيحبك، واللي ما بيعرفك راح يتعرف اليوم قديش انت شخص قريب للقلب. على عيني يا صديقي. ونحن يعني من وراء هالدوره صرنا اصدقاء بشكل سريع جدا. نعم. قبل ما نفوت بالتفاصيل، تفاصيل الشغل وتفاصيل الامور تبع حسام، بدي لو تسمح لي نعرف باختصار مين هو حسام الراوي. خبرنا يعني بطاقتك الشخصية إذا بدك، أو معلومات سريعة عنك
اللي انت بتحب تقوله. اخي مين هو حسام الراوي؟ انا حسام الراوي. شو اسمه؟ والله صديقي شوف، انا ما كنت متوقع انه يعني حسام الراوي يصير الناس بدها تعرف مين حسام الراوي. يعني الحمد لله الشباب اللي ساكنين هون بهولندا وناطقين باللغه العربيه كلهم تقريبا تعرفوا عليه من خلال اليوتيوبات، وانا تعرفت على كثير ناس والله الحمد لله بفضل الله. والله يا صديقي يعني بطاقتي الشخصيه لحظه بطلع لك. لا مجرد هيك شوي طبعا نعرف معلم يعني مثلا قديش مواليدي مثلا اذا بتحب ما بعرف الامور اللي انت بتحب تقولها. انا صديقي تقريبا هلا فتت بال40. اوكي لا تفكرون اختي ارقام. لا في بركه. اي انا مواليد دير الزور، سوريا دير الزور، سنه 80. نعم مواليدي. انت سوري من دير الزور. نعم. شو اسمه هلا كنيتي عراقيه بس الناس بيفكروني انا عراقي، عرفت شلون؟ بس لا انا اصولي من العراق. كل حال الدير هي بالنسبه للعراق تقريبا هي كلها بلاد واحده. صحيح. بس ايه 2003 2002 تخرجت معهد صحي قسم تحاليل مخبريه. معهد صحي معك شهاده من سوريا بانك انت فني مخبر. اوكي. بعد بال 2005 درست حقوق، قدمت هيك بكالوريا حر ودرست حقوق، وصلت للسنه الرابعه والله ما ظل عندي يعني تقريبا 10 مواد واتخرج وبلشت الحرب. كنت موظف بالمشفى وبدرس حقوق. نعم. صارت الحرب جينا لهون 2015 انا جيت لهون بالشهر الاول. طيب حسام خبرني ليش اخترت هولندا؟ ليش ما جيت مثلا على السويد او على ما بعرف دنمارك، نرويج، المانيا، اي دوله اوروبيه تانية؟ ليش بالضبط هولندا؟ يعني كان في سبب محدد؟ لاني بحب الحليب. هولندا هولندا بلد حليب والبرتقال. بلد الجبنه والحليب. معلم والله اخوي اجى هون قبلي بكم شهر، تقريبا 6 شهور. نعم. 6 شهور وشفتوها اهدى. انا من المانيا، انا مريت بالمانيا بطريقه جيده، بس شفت هولندا شوي اهدى. ما قعدت بالمانيا انت؟ ابدا لا، بس مرور يعني. اخوي كان هون وجيتوا لهون. اوكي. كان في عندك ناس يعني ممكن تلصق فيهم بس ابدا ما بعرف شو ايجابياتها شو نعم. سلبياتها. فانت ما اخترتها لانه هولندا، انت بس لانه في عندك مين بس لانه اخوي هون يكون حدك يعني اول وصولك. اي نعم. طيب بس انه يعني في مثل بيقول شو جاب الشامي للبغربي، انه انت فني مخبر يعني بتحلل وكيمياء وتحليل، شو جاب السواقه وقياده السيارات ورخص القياده وهالقصص؟ والله يا صديقي شو كيف فتت هالفوته؟ والله يا صديقي العزيز شوف، انا توظفت بالمخبر، انا قعدت هون بهولندا نعم. مخبر سالترو بأوترخت معروف. اوكي. يعني انا شوف جيت 2015 اوكي، يعني قعدت بالضبط الشهر السادس طلع لي بيت السادس 2015. ها يعني السادس. انت ايمتى جيت؟ 1/2015. نعم 6 شهور بالكامبات. 6 شهور اخذ سريع، كان سريع الحمد لله. ايه تيسرت الامور. التاسع دخلت مدرسه لغه، التاسع 2015 عم بحكي لك. التاسع 2016 انا موظف وخالص، يعني في البلديه عملت لنا برنامج انه توظفت كمخبري الحمد لله. لقيت شغل دغري بنفس مهنتي. يعني هذا الامر كثير اعطاني ايجابيه واعطاني اندفاع لهذا البلد، انه نفس مصلحتي لقيت بها شغل. حلو. مع انه هذا الشيء ما انه هي اغلب الناس ما عم يشتغلوا نفس الوظيفه اللي ما سهل. بس انا الحظ خدمني، وكمان نشاطك انت يعني لا انت كمان بدك تسعى يعني. معلوم. معلم شوف البلديه عملوا لنا برنامج، جابوا الناس عملوهم جروبات 20 واحد 15 واحد. انت شو دهان، انت شو مهندس، انت شو دكتور، انت وعملوا سي في بروفيشنال. واتبعنا دوره مشان شلون تقدم سوليستاتسي يعني بتعرف انت طبعا تقديم على وظيفه. صح. تعرف بنفسك للشركه، مثل تقدم السيره الذاتيه تبعك. سي في. نعم. البلديه فانا هون المهنه الطبيه مطلوبه، ان كان هاي شو يسموها الزورخ، هاي دول اللي بيعتنوا بالختاير. التأمين. نعم. لا الزورخ هذا اللي بيعتنوا بالختاير، هاي المهنه كثير مطلوبه. اوكي. ممرض كثير مطلوب، فني مخبر كثير مطلوب، بس اللغه عائق ما هو طبيعي. والشركات هنا يعني اذا في حدا هولندي ويشتغل ولغته بيرفكت وشهادته من هولندا اكيد حيفضلوا عن القادم الجديد. نعم. بتختار اللي لغته بروفيشنال وشهادته بتعرفها منشأها من وين. صحيح.
جماعتنا القادمين جدد، أنا واحد منهم، كنت أفكر هيك إنه أخي والله في تمييز باختيار الموظفين. أو في يعني كلمة عنصرية أنا ما بحبها، لأنه سياسة الدولة الهولندية ما عندها عنصرية. ممكن في أشخاص عنصريين، بس سياسة هذا بكل مكان، حتى نعم. ببلادنا في عنصرية بكل مكان. أنا كنت أشعر بعنصرية طبعا. والشامي لما كان يجي على ديرزو كان يشعر بعنصرية. صحيح. يعني الغريب دائما حساس. صحيح. شو بيشعر بيقول عنصرية، بس الواحد يحكي الحق. يعني الدولة هون سياستها مو عنصرية، أفراد في عنصريين. الشركات صديقي لما أنت بتقول هنا بيحبوا يساعدوا القادم الجديد، عرف شلون؟ وأنا هذا كمان لمسته بهاي الشركة. وحتى في كتير ناس يعني هنا بيتطوعوا لمساعدة اللاجئين أو الوافدين اللي عم يجوا الجديد لسوريا، بيحاولوا يقدموا لهم خدمات تطوع بدون. أنا بس بدي أشرح هاي النقطة، إنه ليش الشركات بتختار الهولندي واللي بيحكي هولندي ولغته وشهادته هولندية ولغته بيرفكت. لأنه بيخدمهم أكثر، بيرجع العمل، بيريحهم. تمام. ابن البلد يعني. نعم. ابن البلد. نعم. أنا كان بي ضغط، مو ضغط بس هيك موانع يعني من البلدية على الشركة، إنه مشونا الموظف، وظفوه عندكم، راح يتحسن، راح يرتفع مستواه باللغة، راح يتحسن. أوكي. وقبلوني، وأنا كمان ما قصرت. ضغط؟ مش ضغط، موانع. من مين؟ يعني الكونتاكت بيرسون تبعي بالبلدية حكت مع الشركة، عرفت شلون، مع السالترو، قالت لهم هذا قصدك فتح فرصة أكبر. فتح فرصة حتى أكبر. لأنه نعم. شافوا فيك إنه أنت مؤهل لأنك تتطور وتصير أفضل وكذا. نعم. فإنه عطوه فرصة، خلي. نعم. أنا عم بحكي لك هاي الشغلة، عم بشرح لك إياها بالتفاصيل. نعم. ما حكيتها بمقابلات سابقة. نعم. بس هلا معنا وقت نحن وفينا. نعم. نحكي كل شيء. أكيد طبعا. الكونتاكت بيرسون راحت على الهيومر، هذا الموارد البشرية بسالترو، الهائر، قالت له كانت ست إنه حسام اختبروه 3 شهور عندكم بالمخبر، حطوه بقسم الهيماتولوجي، رشحوك لأمور. نعم. نحن بنضل نعطي راتب مساعدات من البلدية، وانتو شوفوا شلون حسام راح يثبت وجوده. عنده فرصة انه يتابع معكم، في عنده معلومات او لا. هن الهولنديين او كل الشركات بتجيب لهم هيك اوراق، بتقول لهم انا خريج ما بعرف وين، بقول لك حطها على جنب اخي، تعال على العملي. أوكي. تعال فرجيني شو تعرف تقرا لطاقه دمويه، شو هاي يعني انت برايك الشهاده ما بتنفع بالتوظيف بمجالك؟ لا تقطع لك نص الطريق. اوكي بتنفع. بس هن الجماعه ما بيصدقوا فقط الاوراق، بدهم كمان معلومات الانسان وخبرته على ارض الواقع. يصدقوا الاوراق مع العمل مع بعض. عرفت شلون؟ هلا تقول لهم انا دكتور اسنان، يقول لك تعال خذ هاي، عدل شهادتك، اعمل فحوص، بس تعال فرجيني شلون تحفر السن، شلون تسحب اعصاب، شلون. وانت قدرت عمليا تثبت لهم انك انت فعلا عارف هيدي النوع. هذا النوع من الشغل، وقدرت. السؤال خي حسام، بس اكمل لك النقطه، انه معلم 3 شهور بالمخبر ولسه انا باخذ راتب مساعدات. بعد 3 شهور قالوا له تمام، بدنا نخليه كمان 6 شهور، بس بدكم تضلوا تدفعوا له راتب مساعدات. اوكي. انا عم بشتغل ببلاش هيك راتب مساعدات وبشغل نظامي. انا قبلت يعني بدك تأسس لحالك. صح طبعا. بدي افهم البلد، بدي اعرف شو الفرق بين الوظيفه وبين المساعدات وبين الشركه الخاصه. 100%. عرفت شلون؟ 9 شهور وانا عم بشتغل على المجاني تقريبا، ستاجير بيسموه. بعد اعطوني عقد 6 شهور، عقد بالمخبر. بعد 6 شهور اخر شيء ثبتوني ب1/4/2020. قلت لهم باي. هون انا كنت بدي اسال، يعني انا اختصرت هيدي المرحله. نعم. بس شو هو يعني انت شخص نجحت. نعم. باصلا مجال خبرتك، مجال شغلك، يعني قدرت تثبت وجودك بهولندا. نعم. وقدرت تلاقي وظيفة واستمريت فيها وحصلت على عقد ثابت اللي الناس كتير بتحاول لهلا عم تشتغل عليه وتحاول تأمنه، وهو ما هين أبدا. لكن بالأخير قررت أنه هذا كله ماشي في سبيل أنك أنت تحقق ذاتك بمجال مختلف تماما، بس أنت حسيت أنه بدك إياه. بدي تحكي لي ليش قررت هذا القرار، هالنقلة النوعية من المخبر، من التحاليل اللي ما لها علاقة أبدا بموضوعك الثاني، لانتقلت لتأمين رخص القيادة سواء السيارة وإعطاء دروس بالنظري. قصدك شو جابك على السواقة؟ إنه شو جابك على السواقة، وليش اخترت السواقة؟ ليش ما اخترت مثلا مجال تاني؟ والله السواقة هي اختارتني يا وجو. حلو. هي اللي اختارتني أنا، مش أنا اللي اختارتها. حكينا.
شوف صديقي، انا اخذت النظري، تعرف انت رخصة القياده التيوري. التيوري اخذته بالانجليزي من اول ما اجيت 2007 2016 يمكن. قدمت الفحص بالانجليزي. فت على الانترنت هيك طلع انه فينك تقدم الفحص بالانجليزي. لسه ما بعرف هولندي انا. ما بعرف. انا ما قويت لغه الهولنديه الا من خلال الشغل، عرفت شلون؟ ف طوق هيك اشتريت باكيت من موقع باقة. ايه دربت على الفحوص. باقة بتساعدك لانك تعمل الفحص، ما هيك؟ باقة خاصة باقة نفس الباقات يعني الباقة اللي انت هلا عم تعمل منها هلا بس بالعربي. اوكي. بالانجليزي اخذت الباقة. اوكي. انا قبل اخذتها بالانجليزي. هلا موقعنا حاليا في 4 لغات الحمد لله. ايه في انجليزي وهولندي وعربي. هلا بعدين رح نحكي على المواقع تبعك ورح نحكي على انت انجازاتك لقدام. أخذنا التيوري بالإنجليزي. صاروا الشباب اللي بالكامب أصدقائي أخوتي قرايبي، حسام شو بدنا رخص قيادة، شلون نجحت؟ قلت لهم يا أخي والله أنا هيك صرت مصدر معلومات. أنت صار عندك خبرة. مصدر معلومات على مستوى المعارف والأصدقاء. نعم. شو كل واحد بقعد بكتب له ساعة على الواتساب، ببعث له مقاطع صوت. طيب حسام اسمح لي أقاطعك هون. أنت صار هيك معك يعني صارت العالم تسألك لأنه وقتها كان في لسه ما كتير سوريين او ما كتير عرب، كنا قادمين جدا. ايوه ما في يعني انت برزت بيناتهم شخص على السريع اخذ. نعم الكميه الكبيره. انا مو طلعت من الكامب بكير فافتضيت لامور يعني بدي اطالع شهاده سواقه. ايوه قدمت التيوري. بس بصراحه انا لما درست التيوري بالانجليزي انبهرت بكميه المعلومات اللي موجوده كله مرتب كله منظم كل شيء. الثقافه الواسعه للسائق يعني هو بالبنى التحتيه اللي مختلفه بين هون وهنيك كله مجهز. ايه فالشباب كانوا ما في شيء بيحكوا لك عنه ما انه موجود كله. كل شيء. نعم بالضبط. ايه فالشباب شلون نجحت حسام شلون كذا؟ قلت لهم اخي صراحه راح اعمل يوتيوب وبالتسلسل شلون قدمت شلون كذا وببعث لكم الرابط وانتم تابعوا. حلو. انا عامله يعني انا لما كنت اجي من الشغل بالمسؤوليات هيك بعمل فيديو للاصدقاء مبدا خدمه هيك خدمه وتتسلى وتساعد غيرك. وفيديوهات تعبانه لا مونتاج لا صوت. بعض الفيديوهات كنت طالعها وانا نايم. ف على انا قلت بكره 20 50 واحد من اللي بيعرفوني بيتابعوا تيوري بيروحوا يقدموا يعرفوا وين الطريق. طلع هيك ولا الافات. شو الوضع؟ العالم بدها تعرف طبعا. عملنا صفحه فيسبوك فصاروا الناس مصادر شحيحه ومو كل الناس تحكي انجليزي وما كلها بتحكي هولندي. فصاروا يسالوني يعني فصرت مثل مصدر معلومات. فصرت اخاف انا اعطي معلومه غلط او يعني حرام بعطي معلومه غلط او معلومه ما صرت تحسبها. صرت بحسبها. فالناس عطتني ثقتها بانه انا مصدر للمعلومه الخاصه برخص القياده. ومع انه كان ضغط كبير عندي بالشغل بالمخبر. عرفت ايش بعدك هون بهالوقت انت لسه عم تشتغل شغلك وظيفتك. ايه انا لما اسست اليوتيوب والفيسبوك انا 2017. اوكي. يعني لسه بدايه المخبر كان اكل من وقتي وضغط مو طبيعي. بدي اتعلم لغه بدي احكي مثلهم بدي اعرف السيستم اللي بيشتغلوا فيه كذا. ومع ذلك باجي اكل انام مرتاح افيق على الفيديوهات. نعم. ايه فمعه الحمد لله يعني صرت اشوف الاعداد كثرت الناس اللي عم تسال تكثر. فصار ما عاد خرج انه بعطي معلومه هيك عفويه او ما عاد تشوف خلفيات. وما عاد خرج انه اعطي مثلا هذا المعلومات تيوري بدها صور بدها حدا يصمم صور كذا. فطورت الامور بحكي لك. فصرت انت حابب تعملها مصلحة وتعملها مجال شغل خاص فيك. يعني شوف يعني لما وصلت لهالمرحلة أخذت القرار لحد من شهرين يعني من لحد الشهر الرابع هي ما كانت إنه مصلحة مشان أعيش منها. عرفت علي شلون؟ بس إنه صار عندي تكاليف لأعطي المعلومة. أوكي. عرفت شلون؟ يعني مثلا الصفحة الفيسبوك فيها 70,000 اليوتيوب فيه 70,000 كذا. عدد ضخم. نعم. صار لازم تقدم له شيء مناسب يعني. صار لازم تقدم له شيء بروفيشنال. ما خرج مثلا اجي استخدم صورة من الانترنت وباجي بعطيها للناس وبشرح عليها. نعم. والمعلومات ما خرج اعطي شيء غلط. فاذا بدي انا حدا يعمل لي موقع يعمل لي ويب سايت هذا كله بيكلف مصاري. عرفت شلون؟ صحيح. فصرنا نبحث عن وارد
مشان نغطي تكاليف المعلومه اللي بدها تتقدم، تكاليف الصور اللي نعم. انت عم تعملها وتكاليف. مو بس هيك، هلا مثلا في ناس انا ما الحق لوحدي، اعداد ضخمه، فهلا في معي 5 موظفين انا، عرفت شلون؟ بدي احط ناس بعطيهم راتب مشان يردوا على الاستفسارات، على حجوز الفحص كذا. فلذا هلا من بعد 1/4 صارت مهنتي الاساسيه. يعني انت بهيدي الفتره كنت تحس حالك عندك صار مسؤوليه ضخمه تجاه مجتمع كامل. نعم. بده المعلومه. نعم. وبده المعلومه يفهم عليها. فانت اخذت هيدي المسؤوليه من مبدا الخدمه. نعم. لكن كمان بالنتيجه عم بتكلفك صارت. نعم. فلازم تغطيها. نعم. لذلك خطر لك انك انت تقلبها كشغل او تبلش. نعم. هي شوف ظلت 2 سنين تقريبا مجانيه، بس بقدم فيديوهات على اليوتيوب وبجاوب الناس على الفيسبوك. بعدها صار الاعداد اضخم، فعم يروح وقت كثير من عندي انا، وتعب كمان، جهد، تعب ما بلحق، وفي الناس تزعل اذا ما جاوبت. طبعا 100%. في ناس كثير اذا ما جاوبتها بتزعل. نعم. وبعدين ضخمت الامور، يعني صار اللي بده يشتري سياره صار بده ياخذ رايي، اللي بده خلص صرت مرجع. لا مرجع، فضل الله وفضل يعني ثقه الناس انه. طيب حسام، لما انت بلشت تعمل هذا الشيء وصلت لهالمرحله خلينا نقول الشهره او العالم صار تعرفك، كان في عندك صعوبات وظروف معوقة وانت عم تحاول تقلب مجال شغلك؟ اي نعم. اي شو اسمه صديقي، هنا بالبلاد هاي الوظيفة أضمن شيء، حتى بكل مكان الوظيفة الناس بتقول لك قليل ودائم أفضل من كثير ومنقطع. صحيح. الصعوبات شوف صديقي، من المرحلة اللي انتقلنا فيها من المجاني للمأجور كان في صعوبات. صاروا الناس بيقولوا احنا اعطيناك ثقتنا وكذا، انت هلا صرت بدك منا مصاري. هاي الشيء يعني اخذته بعين الاعتبار. فلذلك انا تقريبا المؤسسة ما أنا ربحية، المؤسسة اللي عم يعني راوي تيوري موقعي، فمو ما أنا ربحية، بس انه حاولت اخفف التكاليف على الناس، لانه كله انت هون لسه ما كنت مبلش رسمي، لسه كان مش رسمي على صعيد الخدمة، مش رسمي. ايه كله لسه جاي جديد، عم تطلب شيء بسيط بس كرمال عم بطلب شيء بسيط، وهلا عم نطلب شيء بسيط، بس شيء يغطينا موظفين ويغطينا تكاليفنا ويعني باقي نعيش فيه. يعني الناس لسه كلهم جايين هون، المتابعين تبعي كلهم قادمين جدد. نعم. لسه ما نون مشتغلين، لساتهم على اوت كيري، لسه عرف شلون. انت عندك مو بس سوريين صح؟ عندك مشكل كل شيء ناطق باللغه العربيه. حلو. متابع لحسام الراوي. ليش؟ لانه المنتج تبعه متكامل. حلو. وبالعربي. حلو. عرفت علي شو؟ ومنتشر وموثوق. إذا الصعوبات بس كانت من طرف الناس، إنه صاروا يحسوا إنه المصاري يعني ما بدهم يدفعوا، كانوا معودين على البلاش. في صعوبات ثانية، إنه أنا لوين رايح؟ أنا إذا تركت الوظيفة قلق. نعم، قلق كبير. وهلا أنا يعني فترة الكورونا أنا أنت دخلت مجال ما له مجالك. تعبت. نعم. لا أنا بعرف مجال، بعرف إنه هذا مجالي، بس إنه ما له مضمون إنه يكون دائم. عرفت شلون؟ فبس شو ما كان، يعني أنا هلأ مرتاح أكثر من الوظيفة العادية. ليش؟ حر. لأنه حر، ما في باس، ووقتي ما في مدير رئيس. صحيح. ووقتي أنا بتحكم فيه على كيفي. يعني اليوم مثلا صار عندي شغل بألمانيا، صديقي مرض، صحيح، وقتك بروح وقتك ما في يعني. طب كان في يعني هذا الأمور أنت بس ضلت شي 2 عم تعملوا هالأمور ضمن هالظروف هاي. لكن بعدين قررت أنك أنت بدك تترك وظيفتك وتدخل هذا المجال بشكل محترف وبشكل رسمي، وتعمله باب الرزق مثل ما بيقولوا، أو مصدر المعيشة، شغلك. تماما. كيف كان القرار وقتها؟ شو ظروف القرار؟ وهل أنت في ناس وقفت حدك، مسكت ايدك قالت لك برافو حسام ساعدك كذا، من الحكومة، من المنظمات، من الناس، من الأصدقاء، ساعدوك، دعموك، ولا كان في؟ احكي لنا عن التفاصيل. والله يا قرار شخصي. يعني أنا شوف تاجر ومنجم ما بيحاول. بس أنا عم قارن حالي هلا وعم قارن حالي أيام الوظيفة. يعني أيام الوظيفة كان بدي أسأل على إجازة قبل 6 شهور لا أحصلها، وما بحصلها كمان. صح. عرفت شلون؟ صح. هلا الأمور اختلفت. القلق الوحيد هو من موضوع الواردات، وين أحسن، هون ولا هون. يعني بس هذا كان القلق الوحيد. بس بالأخير قررت خلاص بدي أوقف وظيفة. أنا يعني بزمان واحد قال لي كلمة وأنا كان عمري 19 سنة، قال لي الوظيفة يعني شلون ما فيها طموح. ما في طموح. صح. ما في طموح. جمدان انت بيضل ما بتتحصل على حريتك لعمر 67. نعم. شلون؟
فالقرار كان فيه شوي مغامرة، بس بالأخير اتخذته أنا معلم، ومتحمل تبعياته، يعني متحمل تبعياته. وهلأ يعني الوظيفة أنت ما بدك بترجع عليها يعني. طيب أنت دخلت هذا المجال، والحقيقة أنت، أنا ما بدي أقول إنه دخولك هذا المجال خلاك أكثر شهرة، لا أنت أصلا كنت يعني عليك العين مثل ما بيقولوا، إنه حسام الراوي حسام الراوي. بس لما دخلت هذا المجال أكيد أنت ضربت ناس تانيين، أو أثرت على ناس تانيين خلينا نقول. ويمكن في ناس حاولوا يحطوا لك عوائق بشغلك أو كذا. صار معك هيك شيء وأنت لما بلش كمجال عملك الرسمي؟ هلا شوف، ضربت غير ناس؟ لا، ما في حدا بيضرب حدا بالمصلحة، المصالح كلها رزق على الله. شو اسمه، بس لكل مجتهد النصيب. هلا المادة التيوري أو رخص القيادة باللغة العربية قبل 2014 كانت ما كان في حدا مخدمها بشكل جيد. صحيح. واحترافي. بعتقد لهلا كدولة ما كتير. نعم، بتذكر أنا شباب بالكامب كنا نحن بيروحوا من هوخوفين عاد روتردام تقريبا 140 كيلومتر بالقطار ليحضروا محاضرة، وبتلاقي مثلا طلاب كثير ومدرس ما مختص عم يعطي المادة. نعم. عليه شلون، وبيحطوا تكاليف ومواصلات وما ينجحوا، ما بيحصلوا على الدنيا بالنتيجة، ما يحصلوا على الدنيا. فلا ما اتوقع انه يعني شغلي انه اثر على رزق حدا ثاني. ما حسيت انه حدا تضايق من انك طبعا في ناس طبعا لما انا بلشت انطي مجاني المدربين السواقه قبل مدارس السواقه اللي كانت هون كانوا يشتغلوا على مستوى محلي، مش على مستوى هولندا. عرفت شلون؟ كل حدا مثلا بهاي الضيعه ومعروف بهاي الضيعه، فجايب طلاب بيجوا الناس فيا من خلال بس انت فت على واسع وفت بالعربي. نعم بالعربي، ايه، لانه بهولندا شوف المنتج الانجليزي، قانون السير باللغه الانجليزيه باللغه الهولنديه مخدم ومبذول وموجود مجاني على هذا انترنت، على الانترنت. صح. انا طلعت هيك انه ليش عربي ما في يعني. انت كنت صاحب مبادره وصاحب الحمد لله، ايه، ولقت يعني قبول عند المتابعين هاي المبادره. فعملنا الفيسبوك صرنا نعطي فيه معلومات، عملنا الراوي تيوري في معلومات، عملنا اليوتيوب قدمنا فيه معلومات بالعربي. فالناس صارت ما لازم تروح على مدرسة مثلا مشان نظري، صار بتفوت على الانترنت، وهو يعني هو نايم بالفرشة الساعة 3 بالليل بيفتح عنده المعلومات. أنا الحقيقة شخصيا أنا يعني لازم أقول القصة. قبل ما أتعرف عليك وقبل ما أعمل الدورة عندك على الأونلاين، شفت أغلب فيديوهاتك على اليوتيوب، وكتير استفدت. أنت شخص يعني ما بتنظم المعلومة أو بتقولها بشكل أكاديمي، يعني ما بتجي بتقعد تحكي مثل الأستاذ، لا، أنت بتشرحها كأنك عم تعطي المعلومة لصاحبك. نعم. فهذا الشيء كان محبب جدا، وبيخلي الناس تضل قريبة، بتحب تسمع. حلو. مو بس لحتى تاخذ معلومة، لأنه ما عم بتحس على حالها وهي عم تاخذ معلومة، عم تنبسط. في واحد بيقول لي أنا ما بنام إلا على صوتك. قل لي بس بدي نام حط يوتيوب حسام الراوي بنام. مشكلة هيك كمان. قلت لا، أنا بدي إياك تتابعني وأنت صاحي صديقي. طيب أخي حسام، هلا أنت يعني هلا صرت كثير مختص بس بهالمجال تقريبا. نعم. قبل ما نفوت بالمجال الثاني اللي انت ناوي تعمله، نعم، رح نحكي فيه اكيد. بس انت لحالك عم تشتغل، عندك كادر، عندك ناس مستلمه، يعني موضوعك واسع، صار بده كتير شغل. ايه بده كتير شغل. شوف صديقي، هلا نحن عندنا اليوتيوب، انا بعطي الصوت والصور لحدا وبيعمل لي مونتاج. هلا بالفتره الاخيره حاولنا نعمل فيديوهات بروفيشنال، هاي بمجال اليوتيوب. مجال الراوي تيوري، موقعنا هلا مختص برخصة القيادة بي وسي. البي يعني هي السيارة العادية، عرفت شلون، فيها 3-4 لغات، هو لغة هولندي، لغة عربي، لغة انجليزي، لغة اريتري. هلا زدت عليه الاريتري، ما كان موجود الاريتري من شهر ونص نزل او شهر. جديد. اوكي. ايه. والسي كمان التيوري، السي والدي تبع الباص والشاحنة، باص وشاحنة. السي مستلمه اخوي مهند الراوي، كمان مدرب قيادة الزلمة. وشو اسمه، لانه هاي مهنة السائق شاحنة وسائق باص كثير مطلوبة بهولندا، كثير مطلوبة من 10 مهن الاوائل اللي مطلوبة بهولندا. فهنا السي بي ار دائرة المرور عملوا
قبل انه مترجم، يعني تقدم الفحص للباص والشاحنه مع مترجم. فصرنا كمان عملنا لها ماتريال وصرنا ندرسها بالعربي. اي البي صديقي، نحن هلا الموقع تقريبا في 7 اشخاص عم يشتغلوا فيه موقعنا. حلو. عرفت شلون؟ اي صار في كادر. نعم، في حدا IT تعرف انت بيصمم الموقع بمشاكله التقنيه، الامور التقنيه نعم. والكمبيوتر هالقصص. وفي حدا بيصمم صور، وفي انا ومعي شو اسمه كمان مهند، ومعي بنحط الاسئله واجوبتها، وبنتابع شو عم يجي اسئله جديده وهي. وفي 2 كاستمر سيرفيس، يعني تقريبا 8 اشخاص بالموقع نحن شغالين هلا. حلو. طيب طالما يعني وصلتوا لهذا المستوى، صار عندك كذا، صار عندك نوعا ما مؤسسه، يعني فينا نقول مؤسسه. هلا عم بتفكر انت تعمل مشروع جديد، حكيت لي عنه. نعم. ناوي تعمل مشروع كمان ما له علاقه بالتيوري وبالسواقه وبهالقصص، يمكن يعني حلو، مشروع حلو انا شفته، بس مختلف تماما، يعني عم تعمل نقلات نوعيه او منعطفات. ما احكي لنا حسام لو سمحت، شو هو المشروع الجديد اللي انت عم تفكر فيه، وهل راح يكون بديل عن التيوري ولا راح يمشي معه ولا كيف؟ راح يمشي معه، ما في بديل للتيوري. التيوري ماشي، بحب للمهنه هاي، فما راح اتخلى عنها، حتى لو هي تخلت عني ما راح بتخلى عنها. اوكي. طب شو هذا المشروع الجديد؟ راح ضل اطور فيها. بس شوف، انا دائما بقول عندي مثل الخوف من المستقبل، فلازم احط احتياطاتي قبل ما يغدر فيني. اوكي. فنحن شوف، جينا كنا هجمنا هيك بال 2015 على اوروبا، على هولندا. اجت دفعه عرب كثيره بال 2014 2015. صار التيوري، منتج التيوري مطلوب، الخط البياني تبع المبيعات والكذا كان هيك. نعم. او الطلب كان بارتفاع. نعم. هلا 2 مشى متوازي. ايوه، لانه خف العدد اللي عم بيجي على الناس اخذت رخص قياده وكذا. هلا شعرت بالسنه الاخيره انا انه بلش بتنازل. أوكي. يعني الطلب بلش يتنازل، فخلينا نتغدى فيه قبل ما يتعشى فينا، قبل ما يوصل للعدم. يعني طلعت انا شو في شغله بتخدمنا احنا كقادمين، او شو بنحتاج. كنا نيجي من الشغل 5 المساء 6 المساء، بناكل بننام ونفيق الصبح على الشغل. طلعت انه الناس بدها مكان تترفه فيه، بدها تعرف وين المكانات اللي خارج نطلع ونفوت عليها. ايوه. وما عندها معلومات. انت ما عندها معلومات. اذا المجال انت حبيت تفوت فيه هو المعلوم، فينا نقول سياحه مثلا، تقديم تعريف الناس خدمات سياحيه، تقريبا سياحيه. هي ما أنا كلها سياحيه. شوف صديقي، هلا بتبحث على الانترنت بالانجليزي بالهولندي بتلاقي كل شيء. بدك مطعم فيه، بدك حديقة ملاهي فيه، بدك بس بالعربي ما في. اوكي. طلعت انه مثلا اصحاب الشركات العرب اللي مفتح مثلا سوبر ماركت، اللي مفتح مطعم، شو عامل؟ شلون عم يسوق لنفسه؟ عم يسوق لنفسه بالفيسبوك، عم يعمل يكون عامل له صفحه على الفيسبوك، تيجي 400 500 لايك، 1000 لايك. فنحن كنا، انا شخصيا هلا اذا بروح مثلا على بريده، مش مدينتي هي، غير مدينه، او ايندهوفن، ما بتعرف وين تروح. طب شو عملت حسام؟ عملنا تطبيق الراوي فايند. الراوي فايند. نعم. هذا تطبيق على الموبايل. تطبيق على الموبايل. هلا بعد اسبوع ان شاء الله IT الشباب بيزبطوه ونعمل له اعلان قوي مشان الناس تعرفه. اوكي. جمعنا فيه كل الفعاليات العربيه. اوكي. اذا هذا التطبيق اي شخص بيحكي باللغه العربيه بيفوت على هذا التطبيق بيلاقي طلبه في بالانجليزي، بيلاقي طلبه بالعربي وبالانجليزي. يعني انا اذا بدي مثلا ادور على مركز تجمع للعرب معين، ولا بيختص مصالح معينه، لا شو هو الابلكيشن؟ كل شيء. اي حدا فتح شركه عربيه بهولندا حطينا فيه. اوكي. مطعم، حتى في ناس يشتغلوا بالموسيقى بيقدموا حفلات حطيناهم. الجوامع حطيناهم. اماكن شو اسمه السوبر ماركتات اللي بيبيعوا اغذيه عربيه حطيناهم. لازم تحط الكنايس كمان. انا ما عندي تفرقه نهائيا. انا ما عندي تفرقه. شو اسمه؟ لا انا بعرف طبعا. تفتح جوجل مابس، بتكتب ريستورانت، بيطالع لك كل شيء ريستورانت. بدي اروح على شيء بيحكي عربي، ورشه تصليح سيارات حطينا، دهن، مراكز تجميل حطينا، دهان، يجوز بنته بده مكياج، حلاق. طبعا تواصل اسهل. اذا اي شخص عربي موجود بهولندا، نعم، او يمكن مو بس بهولندا، يمكن بلجيكا، بالمانيا، بالسويد. هلا احنا غطينا الفعاليات التجاريه بهولندا، بعدها بدنا نروح نبلش ببلجيكا، بعدها نبلش بالمانيا. يعني انا بفوت على الابلكيشن اخي حسام، نعم. بدي مطعم عربي، بفوت عليه بلاقي كل المطاعم العربيه بهولندا.
تمام. بدي محل مساج بيحكوا عربي، بفوت بلاقي كل محلات المساج اللي فيها عرب بتخدمهم. تمام. سوبر ماركت عربي. تمام. بدي اروح صلي بلاقي جامع بعرف وين بدي اروح. تماما حلو كتير. هذا خدمة كتير مميزة. نعم. وبتصور يعني ما بعرف شو بدي اقول لك حسام، انت شخص فعلا انا شهادتي مجروحة فيك، بحبك لانه حبيبي بس انت شخص عندك ابداع، انت مبتكر. نعم. يعني وبتعرف وين لازم تحط اصبعك. صديقي العزيز، انا قلت لهم للشباب بمقابله سابقه، قلت لهم اذا بدك تنجح بمجال، اول شيء بدك تحبه للمجال، بس حبيته بدك تعطي كل طاقتك. ثاني شغله، حاول انه تعمل مجال تفتح شغل انه ما حدا قبلك فاتحه، حتى اذا في حدا قبلك فاتحه انت خليك مميز فيه. عرفت شلون؟ هلا هذا موضوع الراوي تيوري، الراوي فاين. هلا صار عندنا الراوي تيوري، هذا موجود، هذا موجود وشغال. ولا في الراوي فاين. هذا اثنيناتهم مواقع خدميه. نعم. انت بلاحظ عليك يعني عم تركز على المواقع الخدميه، يعني ما فكرت مثلا تفتح معمل صغير تنتج بضاعه او محل تبيع؟ صديقي العزيز، هلا التجاره تقريبا انا بحس انه انقرضت. يعني بتجيب قلم ب5 بدك تبيعه ب6، بحس ان هاي ما عاد يعني كل الناس صارت تشتغل هاي الشغله. عرفت شلون؟ وبعدين في لها تكاليف كثيره، وخاصه هون بهولندا باوروبا هاي الشغله يعني في ناس كبار لها، يعني صح، مؤسسات ضخمه وشركات. هلا انا في عندي جامبو مثلا بيجيب بفتح سوبر ماركت. لا، هلا الناس كلها بدها خدمات اونلاين، خدمات شيء بيمشيها عصر الانترنت، عصر. فهاي بحس انه ناجحه اكثر. اول شيء انت بتفضل تعصر عقلك اكثر، الافكار بتحولها لمصاري، تبتكر. صحيح. او الجهد العضلي بتحوله لمصاري. يعني انا قلت لهم للشباب، قلت لهم الموضوع التجاره انسوه. هون بهولندا في يعني اذا بدك تروح تستاجر محل، اول شيء حيشرط عندك عقد 2 سنين، بقول لك بدي معك عقد 2 سنين مدفوع لقدام، او اقل شيء بتدفع لي 6 شهور. بعدين بدي تامين، بعدين بدي ضرائب. طيب انا فتحت محل 2 سنين، استاجرته 2 سنين وما نجح وصار شيء وما نجح. بينما هون انت عم بتقدم فكره. نعم، حتى يعني بدي ادفع ايجار 2 سنين وانا لسه مو ربحان شيء. صحيح. حتى لو سكرت وفلست بدي اضل ملتزم بالعقد. فمن هون اجت الفكره هاي. شوف انا قلت لهم للشباب، قلت لهم شباب اوروبا بدها خدمات ما بدها تجاره. شوف هلا الحلاق، انت هيك شايف في اوروبا؟ ايه، لانه نحن خدمات اكثر. نحن ما لنا مؤسسين باوروبا، ما اجينا ولقينا مثلا ابهاتنا واجدادنا خلينا مزارع ومنازل، نحن من الصفر عم نبلش. نعم. فقلت لهم للشباب انتم اي شيء، يعني شوف الدهان شو عم يبيع؟ الدهان عم يبيع جهد عضلي، مزبوط. صح. الاي تي اللي بيصمم مواقع شو عم يبيع؟ عم يبيع جهد فكري. صحيح. تمام. صحيح. ما عنده راس مال. كلامك صحيح. مزبوط. ما له جايب شيء ب5 وعم يبيع. انت متوقع هذا المشروع يعني متوقع له توقع معين ينجح يضرب مثل ما صار بموضوع التيوري، مثل ما صار موضوع السواقه؟ بدنا نشتغل عليه بس هو اصعب من التيوري. اصعب، مجاله اوسع يمكن، لانه بده فريق اكبر، وبده ينال ثقه، شوية وقت كمان، ينال ثقه الشركه وينال ثقه المستخدم. اللي لمسته فيك انك انت شخص جدي. نعم. بالإضاءة يعني بالرغم من روحك الحلوة والفكاهية والمرحة. شكرا يا جو. هذا ما بيمنع انك انت بشغلك كشخصية يعني شخص جدا جدي. ما بتاخذ الامور بمزح، لا بتاخذها جد وبتشتغلها وصادق. هيدي الامور انا لمستها، انا شخصيا لمستها. بتقدم خدمتك لكن بصدق. نعم. وهذا شيء مطلوب، يعني الصدق بيريح طبعا. لما انت صادق بتقديم خدمتك وعم تعطي شغلك مزبوط ومثل ما عم تحكي عم بيكون، هذا بيريح. طبعا بيريح طبعا. ما بتنجح يعني تصور انا عامل لك تطبيق وانت بتيجي تفتح التطبيق وبتشوف انه بالمكان الفلاني في مطعم الفلاني، بتيجي تروح للمكان ما بتلاقي مطعم. يعني طيب بتروح ثقة التطبيق 100% عم تحكي حسام. أنا بدي منك يعني بعد كل هالحكي الحلو اللي سمعناه منك والحقيقة أنا انبسطت، أنا شخصيا تعرفت عليك أكثر فيك. بدي منك شغلة. نعم صديق. هلا في كتير ناس عم تحاول تشق طريقة بهولندا، من هالشباب من هالصبايا اللي طلعوا. ناس بمجال الطبخ، كل واحد عم بيروح، ناس بمجال الفن مثلي أنا داخل مجال الفن. هدول كلهم عندهم معوقات اللغة وعندهم نفس المعوقات اللي انت تعرضت لها، وانت لك هون 5 سنين مثلي. ومثل هالناس هدول. بس انت قدرت تعمل شيء. وهلا عم بتطور وعم بتغير. شو ممكن تقول لهدول الشباب ولهدول الصبايا
شو ممكن تنصحهم، شو ممكن تقدم لهم لحتى يعرفوا يختاروا طريقهم؟ على كل حال فيك تعتبرهم موجودين قدامك هون وتحكي لهم، تقول لهم انه انا بنصحكم 1 2 3، انا هيك عملت وانتم بعتقد اذا عملتوا ما بعرف. والله جو شوف صديقي العزيز، نحن كنا جايين بنفس الظروف، من نفس البيئة جايين، كلنا صرنا هون سواسية يعني. نعم. اللي كان وضعه هنيك وعنده أملاك اجى هون صار مثل غيره. صحيح. شلون؟ وصار مطلوب منه نفس الشيء، تعلم لغة، اندماج، تقبل الظروف الجديدة حتى لو ما حبيت أتقبلها. يعني أنا أول سنة معلم يعني كل نهار مثل الولد الصغير بفتح التلفزيون بتفرج على بلدي وبتفرج على سوريا صح بتحن. صحيح. بعدين يعني قلت ايه وبعدين هلا راح اذا ظل مطلع لورا ما راح اقدر امشي لقدام. تمام 100%. انسى يا ولد، شوف الظروف الجديدة اللي صارت معك خلينا نمشي. يعني أنت بتنصح الناس؟ بنصحهم إنه أخي يعني ركزوا هون، ركزوا لقدام، طلعوا لقدام، فكروا لقدام. اللي راح ما حتقدر تغير فيه شيء. صحيح. اللي فقدته ما عاد يعني ربك بيعوضك إياه. صحيح. بس خليك إيجابي. إيجابية بتعمل من لا شيء. عرفت شلون؟ صحيح. في صديقي في ناس عندها إمكانيات وعندها طاقات بس الظروف ما خدمتنا، هذول بنصحهم بالصبر. ما اجتك الفرصة السنة هاي، السنة الجاي، مو السنة الجاي، ممكن لما يصير عمرك 40، بس اصبر. انا يعني ممكن يعني الحظ خدمني او الظروف خدمتني وشوي مهارات انه خلتني احصل اللي بدي اياه، او لسه ما يجوز ما حصلته بوقت عم تسعى بس انت عم تقدر تقطع اشواط. نعم. فانت بتنصحهم بالصبر لكن بالعمل مع الصبر وعدم اليأس. صدق. ودائم الصبر وعدم اليأس ودائما تفاؤل. توقع انك تنجح يعني. وتحمل يعني لو مثلا راتبك مو عاجبك كذا اصبر عليه لبين ما يجيك الاحسن. العب المقصقص لبين ما يجيك الطيار. 100%. حسام يعني الحكي معك ما بينشبع منه. هذا حقيقة. نعم. هذا حقيقة. انا بس اقعد معك ما بحس لا بالوقت ولا كذا. بتصور كمان الناس اللي عم يحضرونا عندهم نفس الشعور ان شاء الله. وانا ناطر تحكي لي عن هالكتاب له ساعه حاطه قدامك وماني فهمان شو هذا شو دخلت كمان بمجال القصص، عم تكتب قصص حكايات؟ شو كتبت قصه حياتي؟ شو هذا؟ معلم هذا الكتاب لونه بنفسجي واصفر. ايوه خلاص هذا شو هذا الكتاب شو حسام؟ هذا الكتاب جايبه لك. لا لي انا؟ حلو. خاص بالسواقه معلم. سواقه بس انا اخذت الشهاده يا حسام، بركه فيك يعني انت ساعدتني بالتيوري وبعدين معلم مشان تحافظ على ثقافتك الميكانيكيه مشان السواقه مشان ما تنسى. اوكي والله هذا بفضل الله يا صديقي. هذا كتاب خاص برخصه القياده بيع. هذا تأليفك حسام؟ انت عملته؟ تأليفي الحمد لله. حلو الحمد لله بفضل الله. حلو. والله يا صديقي هذا من شيء اسبوع او 10 ايام انا اعلنت عنه وصار جاهز للبيع. هذا الكتاب يعني خبرتي خلال 3 سنين 4 سنين جمع. خلينا نفرجي موديل الكتاب هون ولا هون ولا لا على كاميرتك هاي. أيوة. أيوة. هذا الكتاب يا صديقي 86 صفحة خاص برخصة القيادة ب. عرفت علي شلون؟ في شرحته أنا على قناة اليوتيوب بس مشان متابعينك. طبعا نحن راح نحط مقاطع من الصور بالكتاب. راح نحطه. نعم. هو الكتاب عبارة عن 17 قسم. حكينا في شيء عن الأقسام المهمة اللي لازم السائق ينتبه عليها أو يتدرب عليها قبل ما يروح الفحص. طالب اللي بده يقدم رخصة قيادة ب الأقسام المهمة له حطيناها هون 86 صفحة بس أنا شايفه يعني لسه لازم متوسع. لازم يعني معناتها ممكن كمان لقدام تعمل كتاب أكبر أو أوسع. هذا مبدئيا بوفي بالغالب. هذا جيد جدا. بكفي الطالب اللي بده يقدم بالمستقبل. كل سنة طبعا بده تجديد، بده إضافة معلومات جديدة. نعم. شو تغير قوانين كذا بده. هذا الكتاب كيف نحصل عليه حسام؟ على موقعنا موجود على راويتيرو.nl. بيشتروه الشباب على الانترنت. قديش صاروا؟ حاليا هلا مع اجور الشحن غاليه طبعا. كتاب مثل هيك بيكلف 4 يورو شحن تقريبا. 21 يورو. 21 يورو. ايه. بس بنفس الوقت شوف صديقي انا هذا الكتاب حاطه مجاني على الموقع الراوي. بتفوت تقراه الكترونيا PDF تقراه. ايه. شو اسمه. بس في ناس وانا واحد منهم انه اذا ما مسكنا الكتاب الورقي بايدنا ما بتزبط معنا. يعني الكتاب الورقي بتحس انه في يعني في شيء ملموس بيفهمك اكثر.
بتصير تعرف صفحة. يا هلا أنا إذا ما بدي أحط حق الكتاب، بدي بس أطلع عليه، أنت مقدمه مجاني. نعم. على صفحتك أنت على الراوي تيوري. على الراوي تيوري. نعم. فيني أنا فوت وأقرأ، ممكن أسحبه كمان لعندي أعمله. ما بتسحبه بس تقرأ متوفر. بس بقدر أقرأ. بس إذا بدي أحتفظ فيه واشتري فكمان متوفر، ممكن اشتري. إذا أنا بفضل إني أنا أقعد ورقيا. نعم. في كثير ناس بتقول لك أنا بدي الكتاب الورقي، الإلكتروني ما عم بفهم عليه، وفعلا يعني أنا واحد منهم يعني. أوكي. لما بتمسك كتاب بإيدك غيره يعني إيه، وموجود مجاني للناس اللي ما عندها قدرة شرائية. ممكن يفوت ويقرأ. نعم. ممكن يفوت ويقرأ. وسعره يعني أرخص. لا ما نو غالي، 21 يورو ما نو غالي. حسام، حكينا كتير أمور مهمة بتصور للناس، وكان يمكن في كتير اشياء كانوا بيحبوا يعرفوها ما كانوا بيعرفوها. يمكن كان في اشياء بيعرفوها رجعت انذكرت قدامه للتذكير. الراوي تيوري مستمرين ومتابعين فيه، وحيتطور وحيتوسع اكثر باذن الله. هلا بعد فتره حينزل فيديوهات جديده على اليوتيوب، حينزل فحص جديد على موقع أوكي. الراوي. احنا موقع الراوي كل شهر كل اسبوع تعمل له تطوير، بنحط شو في اسئله جديده اجت من الCPR بنحطها بموقع الراوي. الكتاب ممكن على المدى الطويل اذا نزلت قوانين جديده بنضيفها على الكتاب. الراوي فايند. هلا الكورونا بيني وبينك شوي عرقلتنا لانه المطاعم شبه سكرت وكذا، ولا نحن راح ننطلق بقناه سياحيه جديده. حلو. بنعرف على اليوتيوب كمان. على اليوتيوب. حسام الراوي، انا جدا سعيد بوجودك معي، والحقيقه كان وقت ممتع. انا عيني صديقي. وما بعرف كيف ممكن بلكي بالمستقبل نرجع نعمل مقابله تانية بيكون انطلقت بمشروعك الجديد، وعملنا بتحكي لنا عنه وبتخبرنا شو كيف تفاصيله، كيف الامور اللي صارت. وبتمنى لك انا كل النجاح بحياتك وبافكارك اللي دائما مبتكره ومبدعه اول باول، والله يسترنا من افكارك لقدام. ان شاء الله صديقي، ان شاء الله. شيء حلو انك تعرفنا عن الناس اللي عملوا شيء بهولندا مثل ما تقول. انا كمان كثير من الشخصيات اللي قابلتها انا ما كنت سمعان فيها، فحلو انه يكون هاي شبكة الانترنت هيك مكان للتعارف، لنعرف بعضنا شلون، شو هذا ساوى شو هذاك ساوى هيك. وان شاء الله الكل يعني اتمنى كل الشباب يستفيدوا من الخبرات. يعني مثلا انا بيجوز هلا خلال المقابله حكيت كم شغله انا بعتبرها مثلا عاديه او شيء، بس ممكن حدا سمعها استفاد منها، انه شلون عم يخطط، شلون عم يشتغل، من شو عم يخاف، من شو عم يعني بالموضوع العملي عم بحكي لك، موضوع التجاره والشغل بهولندا. ممكن هي تكون معلومه بسيطه بس بتفيده، يعني عرفت شلون. وان شاء الله خير. اشكرك جدا صديقي، اشكر المتابعين. باي باي. شكرا لك حسام، نورتني. حسام الراوي شخص ديناميكي وعملي ومجتهد. في 5 سنوات قطع مرحلة تأسيسية وأساسية في طريق بناء حياته الجديدة، وهو بهذا يقدم نفسه بشكل عملي كنموذج سوري إيجابي ناجح، ويعطينا دافعا حقيقيا لنخطو خطوتنا بثبات بذات الثقة والإرادة، وهو ما زال يبدع وينتج الأفكار ويطور من ذاته. هذا الكتاب أصدقائي هو كتاب المعلومات النظرية، موجود على صفحة صديقنا حسام الراوي اللي راح يبين الرابط تبعه قدامكم على الشاشة من تحت. وبتصور حسب ما أنا اطلعت عليه فيما يكفي لأي قارئ مهتم حتى يتمكن من تجاوز الامتحان النظري للحصول على رخصة القيادة بهولندا. نحن حلقتنا انتهت، وأنا بتمنى أنه تكون نالت إعجابكم. ما تنسوا أصدقائي الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس على كلمة الكل حتى تصلكم كل القصص القادمة اللي رح نطرحها. وكمان بتمنى عليكم تشاركونا بالرأي بالتعليق أو بالملاحظات، أو إذا عندكم أسئلة، وأنا موجود باستمرار لحتى أتفاعل معكم. يلي بحب ممكن تتواصلوا معي على الإيميل الموجود أسفل الصفحة، أو على صفحة البرنامج على الفيسبوك يلي رح يطلعوا تباعا. وأنا دايما أكيد مثل ما قلت رح أكون موجود لحتى أتواصل مع الكل. برنامج قصص المغتربين هو برنامج لكل الناس، وأنا جو الخازن دائما حاضر لأسمع. بأمان الله.